من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم. وقد تعلمون أني رسول الله إليكم. فلما زاغوا وزاغ الله قلوبهم. فلما زاغوا وزاغ الله قلوبهم. والله لا يهدي القوم الفاسقين. والله لا يهدي القوم الفاسقين. قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة. مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. آمنت بالله صدق الله